على قدر النوايا تكون العطايا. ما هي نيتك في استقبال رمضان؟ ما الذي تحدث به نفسك؟ ما الذي يراه الله في قلبك؟ الإمام أحمد بن حنبل يوصي ابنه يقول: يا بني انوي الخير فإنك لا تزال بخير ما نويت الخير. أنت بإذن الله يا أخي الغالي في استقبال هذا الشهر انو أنك تصوم رمضان إيمانا واحتسابا. أني أنوي بإذن الله أني لا أفرط في صلاتي ولا أضيع صلاتي ولا أقر صلاتي، وحافظ على كل الصلوات. أنوي بإذن الله أني أختم القرآن أكثر من ختمة. أنوي بإذن الله أني أحافظ على صلاة التراويح وصلاة القيام مع الإمام. أنوي بإذن الحي القيوم كذلك أني أنا أساهم في إفطار الصائمين. أنوي أني أذهب وأخذ عمرة. أنوي أني أتوب من الذنوب والمعاصي وأعود للرب جل وعلا. أنوي أني أحافظ على صلاة الضحى. يقول ابن المبارك: رب عمل صغير تكبره النية. ويقول الله جل وعلا: إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. هذا شهر الخير، هذا شهر الإحسان، هذا شهر الجود، هذا شهر الإقبال على الله جل وعلا. لابد أن نتغير، ولابد يكون عندنا نية بإذن الله وعزم أننا نريد ما عند الله والفوز في جنات النعيم. الله يجعلنا وإياكم من المقبولين في هذا الشهر العتقى من النار، وأبشروا بالخير.